هذول طالعين بالليل وكان يطلع لهم كائن كلش غريب. شباب طالعين بالسيارة وجاي يمشون بنص الليل ومشغلين اغاني وفرحانين وجاي يغنون ويا الاغنية، وكان يطلع لهم كائن كلش غريب بنص الشارع وبنص الليل. يعني تخيلوا جاي تمشون بالليل انت وعائلتك، انت واصدقائك، انت واقربائك، وبنص الليل ويطلع لكم هيجي كائن، شنو اللي راح يصير بيكم بهاي الحالة؟ توقفون تشوفون شنو الموضوع، لو تشغلون السيارة وتكملون طريقكم ولا اخره. بس هذول الشباب اول ما شافوا الكائن الغريب قدامهم قبل فروا السيارة مالتهم ورجعوا على مود يشوفون شنو هذا الكائن، ويا ما رجعوا ما لقوا نهائيا. وهنا انتهى المقطع الفيديو. وهسه انتم تعالوا قولوا لي اذا شفتوا هيجي كائن بنص الليل وبالشارع ولوحدكم ترجعوا له لو تكملون طريقكم؟ ولا تنسون اخوتي وخواتي حطوا لنا اللايك والمتابعة وحركه ال explore، وهذا حسابي الجديد، اهم شيء تسوون لنا follow ومتابعة.